حتى نصلح العراق، حتى نتوحد كتلة واحدة. ان شاء الله. لنحمل اليد الفاسدة من العراق، لنسحب الأيادي النكسة من العراق، لندمر العراق، لنعمر العراق عفوا. يا أيها الشباب، أعرف أن طلباتكم كثيرة، وأنا أخوكم شاب ما يعرف معاناة الشاب بس الشاب. بعد قلبي، أنا جيت اليوم بغاية إن نفذتوا لي الغاية والله أنا صاعد 100%، ما نفذت الغاية أنا هم صاعد. أنا ما جاي أقول لك انتخبني، أنا جاي أوصل لك فكرة المرجعية. المرجعية تقول المجرب لا يجرب، المجرب لا يجرب. لا يجرب. احنا سلام ورحمة الله لعمي، جزاك الله خير الجزاء، حياك الله. بس احنا استاذ، احنا ننفذ لك الطلب مالك، بس انت لا، احنا هم عندنا شرط، تنفذ لنا الشرط مالنا. انا احنا نشوف الجماعة كلها عطاله بطاله، والحسين لا اجيب لك الرابطة مالتنا الحسينية ما اشيلها، بس عندنا عرس وكلها تدري بعد الاعراس. ما قاعد عرس. وانت بعد عندك. والله. استاذ، والله ما ادري بيك تجي جاسم. والله ما أدري. لا عمي، استقبالكم النظيف أنا العفيف هذا زادني فخر. عتاق عجبني. اشوف العالم كلها. صبحكم الله بالخير. صبحكم الله بالليل. سمية الليل. اي، ومثل ما قلت احنا نشوف العالم كلها مساكم عطاله. بالليل. كلها. اولا الصلاة على محمد وال محمد. خويا، مثل ما تشوفون عندنا احنا استاذنا ما محتاج. مرشح مستقل جديد اخويا، واحنا ان شاء الله بدينا بالترشيح على مود التغيير. بعد تدرون انتم بالبلد ايش صاير بيه، حكومتنا كلها فاسدة، كلها حرامية، حاميها حراميها، فاحنا صاعدين على مود التغيير ان شاء الله، قدر الامكان نغيرنا شوية، ولو ما هو شيء بالعراق لا غيرنا لنا شوية، بس احنا نريد نفيد هاي الوادي. فتشوفون شباب ثلاث ارباعها عطاله بطاله، جاي يجونا بنجلاديش، الافغانستانيين، ما منين، وجاي يشتغلون، وشبابنا كلها قاعدة. ان شاء الله اذا الله مكنا وصعدنا، ان شاء الله اول ما نبدي بمرحلة الشباب، وانتم متطلباتكم قولوا لنا، وان شاء الله كلها خير. احنا نشوف الربع كلها، احنا رابطه كاملة الحسينية ماشي هم والله كلها عطاله بطاله، احنا تفيدك وتفيدني، نفيدك وتفيدني. صحيح، انا وياك. شوف ذبنا كم واحد بشريكه منا. هسه من مبارك ان شاء الله هيك لو يوم 25 شغله عامل اسطى شي حد. قاطع كلامك بخير اخي العزيز، الاسم بالخير؟ ابو حسين. علاوي. علاوي حسين. علاوي حبيب قلب، هسه من راح نطلع اثنين 25 بالبيكم فوق، من نطلع من هذا مدرب. اقول لك احنا ما جايين نعين، لا نقول لك نعينه، لا نقول لك نعطيك كذا شيء كذا شيء، احنا ما جايين، احنا ما نريد نعطي رشوة، احنا لو نريد نعطي رشوة صاعدين واحنا لافين رؤوسنا بالبيت ونايمين. احنا سمعنا حاجة المرجعية تقول المجرد لا يجرب. رحم الله والديك. وانت هنا تدري بعد. نقطة مقاطعة، المجرب لا يجرب. المجرب لا يجرب، شلون؟ المجرب لا يجرب. حتى تشوف هنا عندنا الاحزاب كلها فاسدة. ماكو واحد جربناه وفادنا. صحيح لو مو صحيح؟ هسه انت انتخبت كلها، اكو واحد فادك؟ لا والله. صار لنا 12 سنة. صار لنا 12 سنة. 14 سنة، ليش 12 سنة؟ انتخب 14 ما سنة. حد فاد. ما حد فاد العراق. كلها يا هل يصعد اللهم اني انزلته في جيبي. لا هسه احنا بعد بصوت عارف احنا اصلنا جايين للتغيير. حتى اسم القائمة مالتنا نعم نعم للتغيير. اصل القائمة مالتنا لو قريتها انت وشفت القائمة وشفت رقم القائمة. وهذا المرشح بها رقم 1. يعني هو كلها جدد. هذا جديد. الاستاذ امجد زمان الاخر واحد كلها جدد 35 عضو كلها جدد. مرشح. كلها بس جدد. هو احنا ننتخبه ان شاء الله. ان شاء الله. احنا لا ما يفيدنا ليش ننتخب؟ ما احنا نشوف لنا واحد يفيدنا، ليش هاي العالم صار لنا 12 سنة ننتخب، كل احنا عطاله بطاله. انا جاي اقول لك ان احنا شاء نريد انه الله، واحد يفيدنا. ان شاء الله اذا فزنا ما ننساكم. ان شاء الله. اذا فزنا ما ننساكم. احنا واحنا هم العام جبنا لنا واحد هنا والله بهاي الحسينية، احنا صعدناه وبعد اصلا ما شفناه، حتى شيء شكله ما جاني. احنا، اقطع كلامك بخير، احنا اذا صعدنا، الله سهل علينا وصعدنا، احنا ليش نفيد الغرب؟ استاذ احمد غازي. نفيد ولد منطقتنا، انتم ولد منطقتنا، نفيدكم تعيينات. استاذ. نعينكم، نعم. احنا هاي ما اذا صعدني ملينا من عندي، سووا لنا نقش ننتخبك، ما سوينا ما ننتخبك. حبيبي، انا ما جاي اقول لك انتخبني. ما بين بين إني انا بين ما بين. جاي اقول لك انتخبني. سوي لنا نقش. انا ما اقدر. جاي من أستاذ، تجينا شوف شوفنا. نقطة. شفتك ما شفتني اذا صعدت الانتخابات. نقطة مقاطعة من رخصتك حبيبي. تفضل، باوع، أول شيء احنا بعدنا هسه احنا حاليا ما احنا لا احنا اعضاء برلمان حتى نقدر نسوي لك نقش. احنا عندنا شغل، ولا مو شيء. ما عندنا شغل. الاستاذ مهندس بشركة، شركة أمنية. يعني مهندس، بعد اذا صعد للبرلمان او ما فادك، هذا رقم تليفوني وبيتي انا تعرفونه كلكم. اي، انا اجي لك باكر، انا اجي لك، انا عارفك. وانا خادم لكم. انا ليش انت واحد ما عارفه؟ انا عارفك، باكر احتاج شيء من اجي لك للبيت. اقول لك ما تفيدني، اقول لك انت باكر ما تفيدني، انتخبك. صحيح. ما تفيد، عند البيت واجي لك. صحيح. انا ليش بدون مقاطعتهم. ليش انتخبت واحد عارف؟ السؤال يقدم شنو اللي عنده؟ السلام عليكم. بعد قلبي، توك استذكرت لنا نقطة على الشغل، حتى لو قلت 25 لو فد شيء. انا اكذب عليك من اقول لك اعطيك كذا فلان، مثلا اقول لك جيب علاوي وفلان وفلان شغلهم، احنا ما شغل واحد. السلام عليكم. السلام. عمودي عمودي. شلون؟